غادي نمروا دابا formule de sinus et de cosinus. Cosinus UV, c'est U scalaire V sur la norme de U fois la norme de V. بالنسبة U scalaire V كنعرفوها كاملين x prime plus y prime. La norme de U racine de x carré plus y carré, هادشي كنعرفو نحسبوه fois la norme de V c'est x prime carré plus y prime carré. هادي الغولاسيون بكل بساطة. لا عرفتي هادي راه كتعرف هادي، يعني بلا ما تكتبو هادي، يعني غير هادي لا عرفتيها راه بإمكانك تلقى هادي. دابا السينوس، سي كوا السينوس UV؟ سي déterminant de UV sur la norme de U fois la norme de V. بالنسبة لا norme de U fois la norme de V هي فين كاينة بلا ما نعاودوها. صافي؟ يعني بلا ما نعاودوها. بقات ليا الديتيرمينون، سي كوا الديتيرمينون UV؟ خصك تلاحظ بما أنا بديت بالأو غادي تاخد لي كوردوني ديال الأو ديرهم هنايا، يعني الإحداثيات ديال الأو اللي هما إكس إكغيك غادي توضعهم هنا. لي كوردوني دو في إكس بريم إي إكغيك بريم، يعني باش نحسب سينوس شنو غتعطينا اللي هي إكس فوا إكغيك بريم موان إكغيك فوا إكس بريم. متفقين؟ يعني كندير هادي فوا هادي موان هادي فوا هادي sur la norme de U fois la norme de V. دابا خصنا نكونو متمكنين من هاد لي دو غولاسيون، نكونو فاهمينهم، يعني خصنا نحفظوهم. قلنا لي بغا يدير لا ديمونستراسيون راه بكل بساطه غتلقى لا ديمونستراسيون ديال هاد لي دو غولاسيون. يلا نمروا ليكزيرسيس. انا عطيتكم 3 بوين: A de coordonnées 1 moins 1, B 4 moins 1 et C moins 2 2. La première question, calculer cosinus ABAC et sinus ABAC, et la deuxième, déduire l'angle ABAC. يعني باش غادي نبداو، يلا لاحظ معايا هاد لي غولاسيون نهزوهم بحال هكا نحطهم حدانا هنايا هكا. يلا لاحظ معايا، يعني اول حاجه خصنا نحسبو كوسينوس. قلت لكم بحال هاد لي كيسيون تيكونوا بالضروره عندنا في لي كونترول. غادي نبدا بكوسينوس دو ا بي ا سي. شنو خصني نحسب؟ خصني نحسب لو برودوي سكالير ا بي ا سي، حيت ملي كانت عندي هنا يو في شنو كنت درت؟ لو برودوي سكالير يو في هنا ندير لو فيكتور ا بي سكالير لو فيكتور ا سي sur la norme de AB fois la norme de AC. واضح؟ يعني باش نحسب لو برودوي سكالير ا بي ا سي خصني بالضروره نلقى سي كوا لو فيكتور ا بي. سي كوا لو فيكتور ا بي؟ عندنا الA وهي الB. لو فيكتور ا بي سي اكس بي موان اكس ا، سيتادير 4 موان 1. يعني كناخد الاكس بي موان اكس ا وهنا ايكغيك بي موان ايكغيك ا. واضح؟ يلا لاحظ معايا شنو تكون اكس بي اللي هي 4 موان 1 سي 3 اي موان 1 موان 1 اللي هي موان 1 بلس 1 سي 0. يعني لو فيكتور ا بي سي 3 0. دابا نشوفو لو فيكتور ا سي. لو فيكتور ا سي كذلك تكون اكس سي موان اكس ا، يعني موان 2 موان 1 موان 3 اي 2 موان 1 سي 3. حنا عرفنا شنو هو لو فيكتور ا بي. دابا لا ديستونس ا بي، بالنسبه لا ديستونس ا بي مباشره ملي كنلقى لو فيكتور مباشره بامكاني ندير اللي هي 3 كاري، لان 3 كاري راه هي الاكس بي موان اكس ا، لان في الغولاسيون ديال لا ديستونس كنا درنا اكس بي موان اكس ا، وهذه حسبناها اللي هي كاينه هنايا اكس بي موان اكس ا في كنت كاتبها اللي هي 3 كاري بلس 0 كاري. لا ديستونس ا سي racine moins 3 كاري بلس 3 كاري. لا تعطينا اللي هي 3 كاري سي 9 racine de 9 3، يعني لا ديستونس ا بي اللي هي 3. لا ديستونس ا سي
9 plus 9 c'est racine de 18. Racine de 18 اللي هي 3 racine de 2. علاش؟ لان 3 راه دخلت لداخل تولي سي 9. واش متفقين؟ دابا شنو درت لها 18 هي 9 فوا 2 اللي خرجت 9 ولات هي 3. واضح؟ اللي هي 3 racine de 2. هادشي كامل نقد نحتاجو انا وجدتو. دابا شنو غندير؟ ا بي سكالير ا سي يعني ندير لابسيس فوا لابسيس اللي هي 3 فوا موان 3 plus 0 fois 3. 0 fois 3 sur la norme de AB, c'est la distance AB. 3 fois la distance AC, 3 racine de 2. Ça 3 fois moins 3, c'est moins 9. Moins 9 sur 9 racine de 2. Là, تعطينا 9 تمشي مع 9 تبقى moins 1 sur racine de 2 اللي هي moins racine de 2 sur 2. انا لا ضربت في racine de 2 باش نحيد هاد الغاسين لو دينوميناتور شنو تعطينا moins racine de 2 sur 2. وهادي هي كوسينوس ا بي اس. واضحه؟ انا عرفنا كيفاش نحسبوها. دابا ننتقلوا للسينوس ا بي اس. سينوس ا بي اس بنفس الطريقه عرفنا بان سينوس شنو كتعطينا ديتيرمينون دو ا بي ا سي. شنو هي الديتيرمينون؟ غادي نجي مباشره غادي ندير لها بحال هكا وغادي نكتب لي كوردوني دو فيكتور ا بي 3 0 هنا و ا سي موان 3 3 سور مباشره غادي نكتبها 9 غاسين دو 2 لان عندي لا ديستونس ا بي فوا لا ديستونس ا سي سي 9 غاسين دو 2. 3 fois 3 9 moins 0 fois moins 3 c'est 0 c'est-à-dire moins 0 sur 9 racine de 2. Combien تمشي 9 مع 9 تبقى 1 sur racine de 2 بنفس الطريقة اللي درتها هنايا لا تبقى لي racine de 2 sur 2. عرفنا بلي كوسينوس ا بي ا سي يعني بلا ما نبقى نكتب كل مرة ا بي ا سي هذه كاملة غادي نسميها مثلا اللي هي الفا. شنو نسميها؟ كوسينوس الفا. شحال لقيناها اللي هي موان غاسين دو 2 سور 2 ولقينا سينوس دو الفا اللي هي غاسين دو 2 سور 2. دابا بغينا نعرفو شنو هي داك الالفا شنو هي ولا شنو هو هاد لونغ ا بي ا سي. انا كيف كتشوفوا معايا عطيتك هاد لو طابلو دي ميزور اوزيوال اللي كنتو ديجا شفتوهم في طرون كومان بالنسبه للتلاميذ اللي ما شافوهمش هما. انا كيف كتشوفوا معايا عندي كوسينوس بي سور 6 غاسين 3 سور 2 سينوس بي سور 6 ان دومي. الا كنتي حافظ هاد لو طابلو ما تلقاش مشكل باش تجاوب على هاد لا كيسيون هادي. مي لاحظ معايا بالنسبه للتلاميذ اللي تيبغيو يفهموا باش يكتبوا اي حاجه هنا كيف كتلاحظ معايا عندي سينوس غاسين دو 2 سور 2 تقريبا 0.7 اي كوسينوس دو الفا اللي كتعطينا موان غاسين دو 2 سور 2 موان غاسين دو 2 سور 2 اللي حسبتها بالكالكول تعطينا موان 0.7 اي غاسين دو 2 سور 2 تقريبا 0.7. هذا هو لاكس دو سينوس. l'axe de cosinus هذا هو لو سيركل تريغونوميتريك دو غايون 1 ياك حنا كنعرفوا لو سيركل تريغونوميتريك دو غايون 1 يعني هنا تكون موان 1 هنا تكون 1. هذا هو لوريجين. شنو بقات لينا هنا بي سور 2 0 بي اي موان بي سور 2. هذا الشيء الا مشيت في لو سونس كونترير غتكون موان بي سور 2 مي بي سور 2 بي وهنا تكون 3 بي سور 2 لا مشيت في لو سونس بوزيتيف لان زدت انا بي سور 2 من بي زدت عليها بي سور 2 تعطينا 3 بي سور 2. المهم قلت لكم بان في السينوس عندي 0.7 تقريبا هنا هذه هي غاسين دو 2 سور 2. شكون اللي كيعطينا غاسين دو 2 سور 2؟ غاسين دو 2 سور 2 كتعطيها لنا هاد لونغل هذا وكذلك هاد لونغل هذا. شنو هاد لونغل باش تعرفوا هي هذه يعني شنو هاد لونغل هذا؟ لاحظ معايا يعني الا كنت حافظ دابا نعرف مباشره اللي هو بي سور 4 وانا الا جيت لهنا كتلاحظ بان سينوس اللي كيعطينا غاسين دو 2 سور 2 اللي هو بي سور 4. عرفنا بان غاسين دو 2 سور 2 شكون اللي كيعطيها لنا هو بي سور 4. ولا كانت انا بي سور 4 شنو غادي يكون عندي هنايا؟ شنو هاد لونغ اللي يكون عندي هنايا؟ بي سور 4 هنا كتلاحظ معايا زدت هنا بي سور 2 باش وصلت لهاد البوين هادي
باش وصلت لهاد البوان لاحظ معايا شنو زدت بي سور دو باش ننتقل من هادي لهادي، يعني بي سور 4 بلس بي سور 2 شحال تعطينا اللي هي انا ضربت في 2 وانا ضربت في 2 اللي هي 3 بي سور 4، يعني هاد البوان هادي اللي هي 3 بي سور 4. وانا لا لاحظتي معايا 3 بي سور 4 شوف فين كاين، ها هي 3 بي سور 4 شي 3 بي سور 4 كذلك السينوس ديال اللي هو غاسين دو 2 سور 2، يعني بي سور 4 و 3 بي سور 4 بجوج بيهم كيعطيونا غاسين دو 2 سور 2. يعني اللي خصني نفهم بان السينوس دو بي سور 4 شحال كتساوي غاسين دو 2 سور 2 اي سينوس دو 3 بي سور 4 هي كذلك غاسين دو 2 سور 2. مي طالبين منا هما غير قياس واحد، واش ناخد بي سور 4 ولا ناخد 3 بي سور 4. شكون اللي ياكد ليا فين ناخد هو الكوسينوس اللي هو موان غاسين دو 2 سور 2. قلنا موان غاسين دو 2 سور 2 هذا هو لاكس دو كوسينوس، موان غاسين دو 2 سور 2 غادي يكون هنا هي موان غاسين دو 2 سور 2 اللي كيعطينا هاد البوان وكذلك كيعطينا هاد البوان. يعني فين كيشاركوا انا كتلاحظ باللي ان موان غاسين دو 2 سور 2 كوسينوس كيشاركوا في هاد البوان، ما كيشاركوش في هاد البوان. دونك الفا تكون هي 3 بي سور 4. متفقين؟ نتمنى تكون واضحه ومفهومه بالنسبه لكم، وننتقلوا لا بارتي سويفونت. يلا نمروا لاغ دان تريونغل سيتادير مساحه مثلث. يعني نعطيك ان تريونغل بهذا الشكل، ناخذ ا بي سي هذا هو لو تريونغل ديالنا. طلب منك البروف تحسب اس يعني لا سيرفاس دو ا بي سي او بيان لاغ دو ا بي سي، سي لا ميم شوز. شنو هي لا غولاسيون اللي هي ان دومي لا فالور ابسولو باش تضمن بان هاد لا سيرفاس تكون بوزيتيف ديتيرمينون دو ا بي ا سي، ديتيرمينون دو ا بي ا سي. هنا كذلك كان بالامكان ناخذ يا اما ا بي ا سي ولا ناخذ سي ا سي بي ولا ناخذ بي سي بي ا، يعني بزاف اللي ناخذ. دابا اختاريت انا نخدم بهاد الغولاسيون اس ا بي سي اللي هي ان دومي لا فالور ابسولي ديتيرمينون ا بي ا سي. وحنا كاملين كنعرفوا نحسبوا ديتيرمينون ا بي ا سي. باش نحسبها خصني نمشي نكالكولي لو فيكتور ا بي لي كوردوني ديالو شنو هما ولي كوردوني دو ا سي وندير ديتيرمينون، وفي الاخر داك الديتيرمينون مثلا في حالة اللي حسبتها ولقيتها موان 3 ملي ندير عليها لا فالور ابسولي، هاد لا فالور ابسولي اللي درت لكم هنايا غادي تخرجها بوزيتيف، لان الدور ديال لا فالور ابسولي عندنا هنايا هو الا كانت عندي ديتيرمينون نيجاتيف كيردها بوزيتيف. مي الا كانت عندي ديتيرمينون ايغال باغ اكزومبل 10 فان لا فالور ابسولي دو 10 غتكون هي 10، يعني حتى حاجه ما غادي تبدل. متفقين؟ مي الا كان عندي ان باراليلوغرام اس ا بي سي دي، يعني الا كان عندي متوازي الاضلاع شنو يكون هو ديتيرمينون دو ا بي ا سي. غير لا سيرفاس دائما كتكون يا اما بالمتر كاري ولا السنتيمتر كاري، يعني على حساب شنو عطيك الاستاذ. خصك تلاحظ في المعطيات واش عطيك اي مثلا كتساوي لي 1 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر على حساب. متفقين؟ يعني خصنا نرد البال في الاول. دائما سيرفاس قلنا كتخرج لينا هنايا اما متر كاري سنتيمتر كاري الى غير ذلك. يلا ونمروا لا دغوات دو لو بلان ليتود اناليتيك. حنا كنعرفوا اون دغوات دو لو بلان ديفيني، يعني الا خديت هاد لا دغوات سميتو لا دغوات دي ديفيني. قلنا بلي اون دغوات دو لو بلان ديفيني par un point مثلا نسميها et un vecteur directeur متجهة موجهة. مثلا عطيتك la droite delta passe par le point B et dirigée par V. فوا عطيتك هاد la droite delta passe par le point B et dirigée par V غادي تعرف بأن دلتا كيكون هكذا. واش متفقين؟ هادشي اللي كنا عرفناه من قبل في طرون كومان بأن اون دغوات ديفيني par un point et un vecteur directeur متجهة موجهة. مي في بروميير باك غادي نعرفوا شي حاجة جديدة اللي هو لو فيكتور نورمال. لو فيكتور نورمال أي المتجهة المنظمية، المتجهة
المنظمية. C'est quoi un vecteur normal? Si tout vecteur n non nul est orthogonal au vecteur directeur. يعني le vecteur normal ou bien المتجهة المنظمية هي جميع المتجهات الغير المنعدمة العمودية على المتجهة الموجهة. يعني إلا خديت هادي راها c'est un vecteur normal اللي نسميها باغ اكزومبل ان. علاش فيكتور نورمال؟ لانها عموديه على هاد الاو هادي، يعني كيف كتلاحظوا هادو متعامدين. وكذلك الا خديت هاد الان هادي بهاد الشكل، هادي كذلك راها سي ان فيكتور نورمال. دابا غادي نبقاو نديفيني اون دغوات باغ ان بوين اي ان فيكتور نورمال. متفقين؟ من الان فصاعدا غادي نبقى نديفيني، غادي نبقى نعرف مستقيم بنقطة وكذلك متجهة منظمية ان فيكتور نورمال. هاد لو فيكتور نورمال عنده دي كوردوني، باغ اكزومبل نسميوهم هما ا اي بي. لو فيكتور نورمال عنده دي كوردوني قلت لكم نسميوهم باغ اكزومبل ا اي بي. حنا كنعرفوا بلي اون دغوات دو لو بلون l'équation ديال une droite de le plan s'écrit sous la forme مثلا لا خديت هاد لا droite D l'équation cartésienne de cette droite s'écrit sous la forme de AX plus BY plus C égale à 0. هادي c'est une équation cartésienne d'une droite de le plan. حنا كنا كنكتبوا هاد الأ وكنا كنكتبوا هاد البي مي ما عارفينهمش هاد لي كوردوني ديالاش. هاد لي كوردوني سي لي كوردوني دو فيكتور نورمال. لي كوردوني دو فيكتور نورمال يعني لا عطيتك هاد لا دغوات ليكواسيون كارتيزيان ديالها باغ اكزومبل 2 اكس موان y بلس 5 ايغال 0. لا قلت لك عطيني سي كوا لو فيكتور نورمال دو سات دغوات، شنو غتقول لي نتايا؟ خصك تلقى شكون هي الأ شكون هي البي. الأ سي لو كوفيسيون دو إكس et البي لو كوفيسيون دو إيكغيك موان 1. يعني ان دو موان 1 سي لو فيكتور نورمال أ لا دغوات دي. واش متفقين؟ عرفنا دابا سي كوا لو فيكتور نورمال كيفاش نلقاه من اون ايكواسيون كارتيزيان. غادي ناخدو مثلا لا دغوات دي ليكواسيون كارتيزيان ديالها اللي هي موان 2 y بلس 5 ايغال 0. هذه c'est une équation cartésienne d'une droite. C'est quoi le vecteur normal؟ شنو غادي يكون في هذه الحالة؟ أنا كنلاحظ بأن الإكس ما كايناش، يعني لو كويفيسيون أ نول يعني زيرو. لو كويفيسيون ما كاينش يعني زيرو. بقات ليا البي. البي سي لو كويفيسيون دو إيكغيك موان 2 يعني ان سي زيرو موان 2. متفقين؟ عرفنا كيفاش نلقاو دابا le vecteur normal une équation cartésienne d'une droite. دابا نخدموا العكس. دابا غادي نحاول من خلال غادي نعطيك اون. دابا غادي ننتقل من ان فيكتور نورمال لان فيكتور ديريكتور. قلنا فيكتور نورمال اللي هو ا بي و لو فيكتور ديريكتور اللي هو موان بي ا. يعني هنايا الا قلت لك بان لو فيكتور نورمال دو سات دغوات سي 2 موان 1، شنو يكون هو لو فيكتور ديريكتور؟ من خلال هادشي اللي شفنا هنايا قلنا لا كانت الان اللي هي ا بي يعني شنو كندير موان بي ا. عندنا البي اللي هي موان 1 يعني موان بي تكون هي موان بي تكون هي 1 والأ فين كتجي لهنا. يعني لو فيكتور ديريكتور دو سات دغوات سي 1 2 et le vecteur normal de cette droite 2 موان 1. يعني بإمكاني ننتقل من لهنا لهنا ولا من لهنا لهنا بكل بساطة. كان عندي لو فيكتور نورمال غادي نلقى لو فيكتور ديريكتور، كان عندي لو فيكتور ديريكتور غادي نلقى سي كوا لو فيكتور نورمال بكل بساطة. متفقين؟ دابا غادي نخدمو بالعكس. غادي نعطيك ان فيكتور ديريكتور ونعطيك ان بوين وانت تلقى ليا ليكواسيون كارتيزيان. نخدمو دي كا، خليكم معايا. يلا ننتقلوا نشوفوا هاد ليكزيرسيس. هنا عطيتكم 3 بوين دو بلان. لو بوين ا de coordonnées 1, 2, B, moins 2, A et C, moins 3, 4. La question, déterminer l'équation de la droite delta passant par A et perpendiculaire à la droite BC.
حدد معادلة المستقيم دلتا الذي يمر من A وعمودي على المستقيم BC. يطلبوا مني باش نلقى l'équation cartésienne de la droite delta. هاد la droite delta passe par le point A يعني كيمر من نقطة A ياك، وكذلك متعامد مع la droite BC، متعامد مع la droite BC. باش نلقى l'équation cartésienne de la droite delta شنو خصني كمعطيات؟ خصني ان بوين يعني اللي كيمر منها دلتا هي عندي ا، وخصني لو فيكتور نورمال، لان ليكواسيون كارتيزيان اللي كتكتبها لهاد الشكل خصني بالضروره هاد الا و البي. وشنو هما هاد الا و بي؟ هما لي كوردوني دو فيكتور نورمال، يعني خصني ان فيكتور نورمال على دغوات دلتا. شنو هو لو فيكتور نورمال؟ انا كيف كتلاحظ معايا عندي لا دغوات بي سي et la droite delta sont perpendiculaires. Le vecteur directeur de BC, c'est le vecteur normal de delta. يعني الموجهة ديال المستقيم BC راه غادي تكون هي المنضمية على المستقيم دلتا. واش متفقين؟ Le vecteur directeur de BC c'est le vecteur normal à la droite delta. باش نلقى le vecteur directeur de BC سهلة، يعني غادي نحسب le vecteur BC. Le vecteur directeur de la droite BC c'est le vecteur BC. C'est quoi le vecteur BC? Le vecteur BC باش نحسبو غادي نطبق عليه ديك الغولاسيون اللي قلت لكم من قبل، ناخد moins 3 moins 2 اللي هي moins 3 plus 2 c'est moins 1. Et 4 moins 1, c'est 3. هذا هو le vecteur directeur de BC غادي يكون هو le vecteur normal de delta. واش متفقين؟ واضحة هادي. Le vecteur directeur de la droite BC est le vecteur normal à la droite delta, car BC et delta sont perpendiculaires. واش متفقين؟ يعني شنو يمكن لي نكتب باللي moins 1 هذا هو moins 1 x، لأن قلنا بأن l'équation cartésienne s'écrit sous la forme de ax plus by plus c égale à 0. يعني ال a غادي تكون هي هادي وال b تكون هي هادي، حيت أنا دائما خصني لو فيكتور نورمال، وقلنا لو فيكتور نورمال هو ال bc. واضحة هادي. plus 3 y plus c égale à 0. مي باقي ليا خصني نحسب شنو هي هاد السي هادي. غادي نولي نعاود لكم بسرعه. قلت لكم بان البي سي لو فيكتور بي سي سي لو فيكتور نورمال. علاش فيكتور نورمال؟ لان بي سي متعامده مع دلتا. معنى بي سي متعامده مع دلتا لو فيكتور ديريكتور يعني الموجهه اللي هي بي سي غادي تكون هي المنضميه هي لو فيكتور نورمال على دغوات دلتا. واش متفقين؟ غادي تكون واضحه. وحنا لقينا شنو هو لو فيكتور ديريكتور ديال بي سي اللي هو موان 3 اللي غادي يكون هو الفيكتور نورمال. كنجي نغومبلاسيها وخصني نلقى شنو هي السي. باش نلقى السي خصني ان بوين، خصني شي نقطه كيمر منها دلتا. وهنا كنلاحظوا باللي عندنا ا سي ان بوين دو دلتا ياك، يعني غادي نجي نغومبلاسي شنو تعطينا اللي هي موان 1 فوا اكس ا، يعني كنغومبلاسي هاد الاكس باكس ا بلس 3 فوا y a بلس c égale à 0. لاحظ معايا عندنا ال a كيف كتشوف الاول هي 1 2، عندنا a اللي هي 1 2. شنو نكتب اللي هي موان 1 فوا 1 بلس 3 فوا 2 بلس c égale à 0. موان 1 بلس 6 بلس c égale à 0.
اللي تعطينا moins 1 plus 6 5 donc C c'est moins 5 donc l'équation cartésienne de la droite delta تكون هي moins 1x اللي هي moins x plus 3y moins 5 égale à 0 واضح بحال هاد لي كيسيون راه تيكونوا في لو كونترول يعني حاول تركز مزيان وخصوصا خصك تعقل على الطريقه اللي درت هنايا يلا ونمروا نشوفوا لا ديستونس دان بوين ا اون دروات يعني مسافه نقطه عن مستقيم غادي ناخذوا مثلا هاد لا دروات ياك نسميها سي لا دروات دي وناخذوا هنايا ان بوين ا بغيت نحسب لا ديستونس دو ا دي وناخذ اقرب مسافه واش تكون هي هذه واش تكون هي هذه لا يعني اقرب مسافه خصني ندير لا بروجيكسيون اورتوغونال لا بروجيكسيون اورتوغونال يعني الاسقاط العمودي تكون ديال بوين اش يعني لا ديستونس سي ا اش لا بغيت نحسب هاد ا اش شنو هي ا اش لا بغيت نكتبها بطريقه واحده اخرى لا ديستونس اونتر لو بوين ا اي لا دروات دي سي كوا لا ديستونس ا اش لا ديستونس ا اش كدير لا فالور ابسولي هكذا ملي كنعطيك اون دروات دو لو بلون كتكون عندها اون اكواسيون كارتيزيان اللي هي ا اكس بلس بي ايغريك بلس سي ايغال صفر واضح هذه هي ليكواسيون كارتيزيان دو سات دروات شنو كدير نتا كتاخذ هذه وكنكتبوها في الوسط اللي هي ا اكس بلس بي ايغريك بلس سي وهاد لو بوين اللي كتكون عندنا هنايا كنديرها كوم انديسان يعني ا اكس ا بلس بي ايغريك ا بلس سي الا كانت هنا بي هنا دير بي هنا بي كانت جي دير جي جي الى غير ذلك سور راسين كاري دو ا كاري بلس بي كاري هذه هي لا غولاسيون نعقلوا عليها غادي نعطيكم ان اكزومبل باش تعرفوا نطبقوا هاد لا غولاسيون غادي ناخذوا دي c'est une droite définie par 2x plus y moins 1 égale à 0. بغيت نحسب la distance entre le point A et la droite D. ناخذ le point A de coordonnées 2 moins 1. يلا نحسبوا la distance d'un point à une droite يعني la distance de A à la droite D من A ل D شنو قلنا كنديرو كندير لا فالور ابسولي هكذا حيت لا ديستونس خصها تكون بوزيتيف عليها بالضروري خصني ندير هاد لا فالور ابسولي وكنكتب 2x بلس y موان 1 كناخد هاد البوين كندير هنايا اكس ا وهنا كندير y سور كتاخد الكويفيسيون ديال الاكس وكذلك الكويفيسيون ديال y الكويفيسيون ديال الاكس هو جوج كاري بلس ان كاري واش متفقين اللي تعطينا لا فالور ابسولي هكذا 2 fois xa combien xa c'est 2 plus ya moins 1 moins 1 sur racine 4 plus 1 c'est 5 2 fois 2 c'est 4 moins 1 c'est moins 2 4 moins 2 c'est 2 la valeur absolue de 2 c'est 2 donc 2 sur racine de 5 اللي هي 2 racine de 5 sur 5 لأن ضربت هنا فوا racine de 5 وهنا فوا racine de 5 باش نحيد لا racine من لو دينيميناتور متفقين ودي لا ريبونس ديالي دائما خصها تكون بوزيتيف واش متفقين دائما لا ديستونس خصها تكون سيبيرور ايغال 0 باك نكونوا سالينا لا دروات دو لو بلون ليتود اناليتيك